اليوم افتتاح شركة باهي ابن عم زاهي يم زوين. طبعا هاي التحضيرات والتجهيزات. ثانيين الضيوف ان شاء الله. منتظرين الضيوف. شركة باهي فرع البصرة. شركة باهي فرع البصرة. انتظرونا ان شاء الله. يلا يلا، طبعا انتظار الضيوف. شنو؟ منتظر من بعد؟ عندك ضيوف استاذ زين؟ بعد الافتتاح. بعد الافتتاح؟ 7 انا ناصر. من؟ داعي هواي فنانين وها. لا الاطلاله غير شكل. منتظر اول ضيف وصال الزيوني. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، تلقوه. هذا هو. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. هلو. اهلا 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 وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. لك العالم جتك. طبقوا الضيوف. هلا بالضيوف، اهلا وسهلا. افتح الباب، افتح الباب، افتح الباب. كل الهلا بضيوف زيون، كل الهلا. ما له بيهم. تفضلوا تفضلوا. كل الهلا، كل الهلا. عوفه يوم. اهلا وسهلا ضيوف استاذ زين. ترحيبات، اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا، اهلا وسهلا. شلون تطقها؟ طبعا هذا استعراض على اللوحة مال شركة زاهي. الغير من ضيوف ثانيين. شكرا. ضيف ثاني. ايه لا لا، على الاسم مال باهي. خايس ما يطلع يتوقف، ما يصير اعلان. تعال. تعال، هذه بركة الله. اعلان نقول شركة باهي فول. يلا. شركة باهي يعني واحد عرب. ليه تكذب؟ كان فتحنا. يلا يلا. والان افتتاح الشركة باسم استاذ زين. على بركة الله نفتتح شركة باهي. صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صفقة صفقة. صفقة شباب، صفقة. على الخير والبركة، موفق. مشى مشى مال عارضين اشياء. ايش فيه؟ دقاء زيون المودلية. هلا يا تعال صور على الشركة. الشركة، صاروا على الشركة. ايش بكم شباب؟ تعالوا وقف هنا، تعالوا. اجن الفنانات صديقات زوين. جايبه. اي لا تباشين عيب. يوم زوين نار التمن، يوم زوين. انا زوين كسر ظهري، تعال شنو قلت؟ اهلا وسهلا. شنو قلت؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. نورتوا نورتوا الشق. اللقطة مالتي، ناخذ اللقطة. يلا يلا فناناتنا يلا. يلا هلا. شنو ذا المعيز؟ كسر ظهري من التمن. طبعا كبير ما قاعد يسوي لا عطاء لا شيء. جيب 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 لهم فوق. وين فتحته؟ جيب شنو؟ هاي بشنو جايب الباذنجان؟ روجي. نطبخ. شباب فت حركة شباب. صورة. شوف شو قضينا الشريط. اي يا وش بيخرب؟ فشلنا البقرات. يلا يلا. شباب. يابا بالعباس ماكو اكل، يلا. ماكو عشاء، يلا عم روح على اركب، خلص الافتتاح. روح بالعباس. ماشي. شو هيدا؟ رجلنا دجاج. شنو دجاج؟ دجاج. شنو دجاج؟ عفوا، دجاج. دجاج سوي بق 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 بق. شنو؟ دجاج، اي لا، مو انت منين جاي هذا؟ لبناني؟ لبناني، ابي دجاجه. شنو هو؟ دجاجه دجاجه. إيه، شنو دجاجه؟ دجاجة سوي بق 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 بق. Bro, it mean chicken, chicken. Chicken, yes. Yes, وين؟ Yes، نعم. I not لهلك، يلا ما فيش عشاء. وين are اهلي؟ وين are اهلي؟ شنو؟ Bro, I اريد مكلمه بيض طماطه. Yeah. يا بشير اذا زيون انت تحكي انجليزي حاكي. طماطه خبز. ما اعرف بالانجليزي، حاكي عود. خبز. خبز. اللي بيها صمونه. خبز احط فيها صمونه؟ No، خياره. Yes. Yeah, and Yes. وانت شو بدك؟ بدي دجاجه من يسوي بق. انت يا العزمك يا العزمك، هذا يا العزمك، انت يا العزمك. تمزح عليه. روح امشي لهلك، هذا يا العزم، انت يا العزم كمان. زوين. يا زوين. زيوني. عم انت متوهم. مسرح. اهلا. يا بهلك، روح روح. تعالوا، هذول بالايطالي شو انت يا العزمك عمي بدون ما تحكي، روح لهلك. يلا هلا، تمام. انت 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 العباس شكلك شكلك اهلا. قلت اهلك، روح يلا، خلصنا الافتتاح. I'm hungry. شنو؟ شنو؟ تعال، واحد يترجم لنا، تعال لبنان يحكي انجليزي، ترجم. I am hungry. I am hungry. شو يقول؟ شو؟ شو بدك؟ شو يقول؟ ما عشاء عشاء. والله.